تقليم اظافر وميكانيكير وبديكير. ها زين زين، الله يوفقك. شوف فندق القطط القطاوة. It's very dirty. كم هذا بعد؟ هاو much about one night? In the small, Yeah. the small is 100 100 درهم بالليلة. in one room. وهذا الروم مالهم 100. حاطين لهم العاب، حاطين لهم We are playing room also. غرفة لعب عندهم غير عن هذه، ياخذهم باستراحة. Every 1 hour you can play with the playing room. اوكي. بعد هنا عندهم ارانب يا جماعة، اللي عنده ارنب ومو شو اسمه ويبي يسافر ويجيبها يجيبها. هني غرفة الالعاب حق القطط هذا، بس يلعبون ويسوي لهم هذا شو اسمه، يسوي لهم قصص. بعد وات اباوت ماوس اللي عنده فيران يا جماعة بعد يقولوا ما نستقبلهم حال. اوه فيليكس؟ والنعم بفيليكس، ونعم بفيليكس، ونعم بفيليكس. It's fine. مسكين. بعد فندق للطيور اللي عنده طير ويبي يسافر. بكم الليلة بعدها؟ No. Because Mr. Smith. يدق ما شاء الله. هاي مسوي لنا عملية ما ادري شو. يلا مشافى ان شاء الله، مشافى مع العظم. عظم مربرب هذا حق الاسلام هذا. شايفنا عفرة؟ عفرة قلتي لي انت ما تستقبل الهوش ما يبونهم حد يتبناهم. هذا الهوش. اقدر اساعدهم في هالشيء بس. والبوش انت قلت لي البعير اذا عنده واحد بعير ولا شيء. في الفندق لا طبعا. البعران وهالامور زين، بقر صدق والله لو كبر المشروع ما تستقبلين؟ في بهالطريقه اوروبا يعني، ولا في اوروبا في فنادق تستقبل كل الانواع الحيوانات. الاسود انت قلتي ما تستقبل الاسود، انت استقبلتي امس اسد للعلاج بس. انا اعرف ان الحيوانات الاليفه. ناجح بالنسبه لك تشوفينه يعني؟ الحمد لله. تعرف ان نحن من مشاريع صندوق خليفه. صندوق خليفه. كم فندق في ابو ظبي؟ واحد؟ في فنادق ثانيه مو بهالحجم. وفي دبي وفي غير، بس انتم ما شاء الله. في مستشفى الصقور مثلا. اي مستشفى الصقور زرته انا صحيح. اوكي. هنا مرة ثانية هي تصر انا ادخل داخل عند الكلاب الصغار، بس طبعا انا وين اروح؟ على هالكلاب هذه اخاف. هذا مالي. هذا اسمها بيونا كلبة هذه. هي تقول هذه الحضانة اللي يروح الشغل يخلي كلابه مني. هذا مالك بعد؟ من الساعة 8 وتشغلهم تلفزيون طبعا وموسيقى ومدربين اثنين هني. المتروسة وب90 درهم صح انت قلتي يوميا؟ يلا الله يوفق ان شاء الله. ثانك يو. هذا متطوع الحين جاي؟ يقعد معاكم. في متطوعين وايد صح؟ وفي متبرعين وايد انت قلتي لي. اوكي. جامع زايد ومن المدارس. في مواطنين؟ وايد مواطنين. اوكي. في بنات ولا بس رجالين؟ وبنات واولاد يعني يتطوعون في مساعدتكم. جزاهم الله خير. ما بس يلعبون مع الحيوانات. كل شيء معنا، ينظفونهم يطلعونهم ياكلونهم يسبحونهم كل شيء. اوكي. ما يجون بس يلعبون. هناك مع الالعاب. الموظفين اللي عندك انا بديت ب6 عمال. بديت ب6. 35 عمال. ما شاء الله 35. اوكي. اي فترة اكثر شيء؟ يعني فولي بوكت بس. اها. احنا كل ويك اند مثلا فولي بوكت. في الايام العادية العيادات والصالون لازم مواعيد قبل اسبوعين. ضيفتنا هنا بايس كوفي مرتب مع ليمون مع كل شيء، والشباب جايبين فكرة مثل ما خبرتنا. المشروع من تمويل صندوق شيخ خليفة للمشاريع. يسلم عليك يا رافد الحارثي.
دكاترة اثنين صح؟ دكتورة إيطالية وفي عندنا دكتور مصري وبينا دكتور واحد روسي. دكتور مصري ودكتورة إيطالية وبيجيك هو ما يسوون كل شيء. يسوون كل شيء. اوكي. عبالي تخصص بس. لا تخصص، ما في تخصص، انا ما اعرف هالسوالف. تخصصات عظام. بغاء ممكن اجيبه هنا يتعالج صدق والله، مطلع ريشه وايد ما ادري شو السالفه. الحين للعنوان وللتواصل مع الاخت عفرة والفندق بتصوير الشاشه، بنحط لكم العناوين كلها. اوكي، ادعموا. عفرة تقول عندها قنفذ حصلته وما رضى احد يشيله، اللي يبي قنفذ حياه الله بتعطيه، والحين راح تجيب لي افعى بعد عندها متبنتينها ما ادري. تعال هاي الله يستر، انا اخاف من الكلاب تجيب لي افعى. والله جريئه هذه. اياها واحد ما يبيها، ها يبي يسافر يمكن، ها وانت تبنيتيها، اللي يبي يتبنى ممكن ياخذها. لا. ها انت حبيتيها. سميتها صوفيا. سوكية؟ صوفيا. ها؟ صوفيا. صوفي. سامة شو هذه؟ اخاف، شو ما اخاف انا بالحلا، اخاف من الكلب. لا خليها بعيد. مال وين هذه؟ It's a python بس لأن I'm new at this ما أعرف بالضبط بعيد. واللي يجيبها الليلة بكم بعد اللي يجيب افاعي؟ حد جاب افاعي عندك؟ هنا. بكم الليلة؟ بين 30 وال 60 على حسب. 30 إلى 60 درهم. ها؟ لا أحد يشيلني. ما شاء الله أنت كل شيء، كل أنواع الحيوانات تشيليهم. والله بس أنت أي نوع الحين تشيلين؟ والحين؟ مثل ما شفت. وهذا شو بعد؟ العنكبوت الأحمر ما أدري شو؟ لا أمسكه، لا أنت كله أمسك، ما أبي. هذا شو بعد؟ حد مرقدنا؟ Who gave us this? صف جاهز ما شاء الله عليهم. ما؟ تعال انت وين رايح؟ حد جايب لنا؟ يلا حاول. لا عفرة خلينا مبسوطين. شيء صراصير، فيران. هم هامسترات، فيران صغار. فيران صغار. هامستر مثل الفيران. اي الابيض هذا صغار. هو الفار كله قيمته 30. يعقب الشارع ويروح بعد شو. والله في هذا يتدرب يوميا. شو تدربونه؟ ها؟ تدريب الطاعة. تدريب الطاعة. مسكين مطيع هذا. بس يبغى نتعلم شيء كمان 24 ساعة. حق منو هو؟ حق أجنبي؟ لا. حق من مواطن؟ اي واحد مواطن. أيوة. بس الشيء. والله بال، ها الكلب بال. أخي عادي لا؟ هذا الشيء عادي. أيوة. هذه الحالة. جايبة شو جايبة أختي؟ أرنب. تبرع. شو يسمونه؟ تبني. ها تبني ما تبينه. ها ليش؟ كلاب تخاف يعضونهم. ايوه فتجيبيه هني. شو بتسوين فيها الحين يا عفرة؟ في خلنا نذبحه حق الغداء. هاي يسوون ملوخية. ليش يسوونها ملوخية بعد؟ شو محلى؟ مريض راح ينظفونه. ها يعلمه. ها يسلم بعد. اجين. اوه لا ما تتوقف كل مرة حديد. شو بعد اسوي له فيه؟ ما شاء الله الكلاب ما تتوقف عن هاي. بهالطريقة طبعا خلصنا تقريرنا. انا اسف السماعة ما ادري شو وياها الصوت، بس عدنا اغلب الكلام اللي قلته انا عدته مرة ثانية. المشروع انا شفته ناجح ما شاء الله. ماخذين دور. انا ما صورت كثير من اللقطات لان كان اجانب كثيره ومتروس. ماخذين باركنج خارج، بصعوبه حصلنا باركنج للفندق.
يلا